السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد. النهاردة بقى يومنا يوم الخميس. اليوم ده ملتزمين بيه عندنا يوم الأربعاء. في ناس بتخبز يوم لحد. بصوا يعني يوم محدد عندنا للخبيز. في ناس ما ملهاش يوم محدد. احنا لا عندنا يوم الأربعاء مخصص للخبيز. يعني تدخل كل بيت عندنا تبص تلاقي الناس كلها بتحلل، والناس كلها خابزة، والناس كلها بتسابق بعض مين اللي رص العيش الأول ومين اللي اتأخر. فاليوم ده يوم الأربع ده محدد للخبيث. تمام. فدي يعتبر عادة من العادات بتاعتنا، ان احنا بنخبز يوم الخميس، بيوم الأربع. بصوا أول حاجة بنبدأ بيها، يعني في الشتاء خصوصا، إن احنا بنبدأ بعد صلاة الفجر على طول. أي واحدة عندها بتصلي الفجر وتقوم تعجن على طول. تمام. طبعا أنا عملت معاكم الفيديو ده قبل كده، وفيديو الخبيث، ووريتكم ازاي بنعجن، وازاي بنقطع، وازاي بنعصد، وازاي كمان بنحلل. بس طبعا لازم نحلل العيش الأول، وبدقيق بدقيق التومين، او بالدقيق اللي بناخده يعني على بطاقة التومين. هو ده الدقيق اللي احنا بنستخدمه في العجين بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده انا عجنت خلاص وخلصت العجين، وزي ما قلت لكم قبل كده ان في فيديو مخصص للعجين والخميرة والعيش الشمس كله. تمام. آه بصوا زي ما انتم شايفين كده الشمس خلاص طلعت. يعني اهو الاضاءه بدات تحلو في المطبخ. دخلت على طول عند المواعين دول من امبارح، فقلت على طول اغسلهم. كده كده لسه الولاد ما صحيوش. ف يعني ابدا في اغسلهم وكلام من ده، واظبط الدنيا قبل ما يطلعوا كمان على المدرسه. تمام. الولاد بطلعهم على 7:30 8 إلا يعني على الطابور على طول. فعشان كده مش بصحيهم بدري قوي معايا. لا انا بصحى بدري اخلص اللي ورايا، وتكون كمان بنوتي صحيت ورضعت ونامت، عشان خاطر ايه اقوم اشوف اللي ورايا. آه، زي ما انتم شايفين كده عندي شوية مواعين هغسلهم من امبارح. وكمان هبدأ اشوف ورايا ايه اعمله قبل الولاد ما يصحوا. دايما حاولي تنظمي وقتك ان انت حتى لو بالليل. يعني انا في ايام بنتي كانت تصحى الساعة واحدة بالليل، وتقعد مثلا ساعتين ولا حاجة صاحية. تمام. او اللي هو على رجليا، او شايلها بلف بيها يعني عشان تنام وكلام من ده. تمام. بعدين بقى بتنام مثلا الساعة 3. تمام. ببدأ روتيني من الساعة 3، اللي هو بدخل بشوف ورايا عجين، ورايا غسيل، ورايا أي حاجة. ببدأه من يعني وقت ما هي تنام. أنا بكون خلاص نمت لي ساعتين ولا حاجة، وفي طاقة عندي اللي هو أعرف أعمل أي حاجة. وهي كمان هتنام لها ساعتين حلوين، يعني تانيين كده ولا حاجة. والولاد كلهم نايمين بقى، ولا ضميري مأنبني ان انا مش بذاكر لابني، ولا ضميري مأنبني ان انا مش بذاكر لبنتي، ولا اصرح لها، ولا كلام من ده. لا، اللي هو كلهم نايمين وانا اشوف اللي ورايا ايه. طبعا الموضوع ده مش هيستمر معانا، بس مش هيستمر معايا على طول يعني. بس يا دوب بنتي تحاول تظبط نومها وكلام من ده، وبعدين بقى هبص يعني الدنيا هترجع تاني زي الاول، اللي هو روتين مسائي وروتين صباحي. انا بحاول التزم على قد ما اقدر بالروتين. بس بصراحة طبعا اللي معاه بيبي صغير لسه عندها شهرين ونص يعني. فده لسه نومها ما تعدلش يعني وكلام من ده. فعشان كده بصراحة اي وقت كده تلاقوني كل نشاط بقوم على طول اغسل المواعين، خصوصا لما تنامي لك ساعتين ورا بعض كده. تبص تلاقي نفسك كلك نشاط، وهتقومي تخلصي كل اللي وراكي. عايزه اقول لكم ان انا بمنتج الفيديو اهو، وقرآن الفجر يعني هيشتغل. فعشان كده بقول لكم ان حاولي على قد ما تقدري تنظمي يومك على حسب ولادك. لو معاكي بيبي صغير زيي ونام، خلاص ابدأي اعملي كل اللي وراكي. بس لو كنت تعبانه وعايزه تنامي، لا نامي، لان انت كده كده مش هتنجزي. ولو صحي النوم مش هتعرفي تنامي تاني. زي ما انتوا شايفين كده انا هحمر كمان حبة الرز واركنهم على جنب لحد ميعاد الغدا، علشان خاطر برضو ما تكونش عندي. يعني انا غسلت المواعين وعجنت، وهحمر الرز لحد ميعاد الغدا، عشان خاطر اول ما يجي ميعاد الغدا يكون عندي الرز متحمر وجاهز. تمام. هحمره واركنه. الغدا النهارده شاورما. زي ما انتم شايفين كده انا كنت مطلعه
الفراخ صدور الفراخ من بالليل ومقطعاها وجاهز، بس بصراحة مش متبلاها. فهتبلها بالتوابل اللي عندك الموجودة بقى، عايزة تضيفي لها طحينة، عايزة تضيفي لها كاتشب او صلصة، عايزة تضيفي لها بصلة مبشورة. انا بحط بصل بودر وتوم بودر وملح، ولو عندك بابريكا تمام، ما عندكيش زي حالاتي خلاص تمام، وفلفل اسود ومعلقتين 3 زبادي، وبتطلع زي الفل. عايزه كمان بس الزبادي مهمه قوي. يعني انت ممكن، انا استغنيت عن الصلصه واستغنيت عن الكاتشب واستغنيت عن الطحينه، بس الزبادي بصراحه ما تقدرش تستغني عنها، لانها هي بتديها طراوه وبتخلي طعمها جميل جدا تمام. كمان عايزه اقول لكم نسيت حاجه، ان انت تضيفي معلقه خل. معلقة الخل بتدي لسعة حلوة كده، وتخلي طعمها حلو خالص. عايزة تضيفي بقى التوابل الموجودة عندك، ضيفي زي ما انت زي ما تحبي. وبعدين بقى ركنت ال الشاورما على جنب، صدور الفراخ، وحطيتهم. انا حطيت رشة ملح كده عشان عايزة الصدور بتاعت الفراخ تتملح شوية تمام. بعدين بقى رحت علقت على الغسيل، حطيت الاريال والكلور، ده كلور ابيض، مش كلور الوان. عايزه اقول لكم الجيركن ده ب ب 20 جنيه، كان حلو معايا خالص. بدأت برضو اللي عايزه اقول لكم، الولاد كانوا لسه نايمين، انا بسرعه بسرعه بشتغل لو تلاحظوا في الفيديو، عشان خاطر ايه يعني، وهم طالعين على المدارس بقطع العيش وبنشر وبعمل كل حاجه تمام. آه بس انا حطيت يا دوب الغسيل ودخلت. كانوا خلاص هم بدأوا يصحوا، عشان خاطر ايه يروحوا المدارس بتاعتهم تمام. دي بدأت بقى اقطع العيش بسم الله كده، وزي ما انتم شايفين العيش ما شاء الله خمر خالص. عايزه اقول لكم طبعا ان انا اللي عارفني كويس ان انا بعد العيش ما يخمر بفش خموره، وبرجع تاني اقطع تاني تمام. اقطع العيش تاني. هنا ابني كان بيساعدني قبل ما يطلع. ال... حاولت على قد ما اقدر ان انا يعني اقطع بدري، علشان خاطر ابني يشيل العيش، وعلى طول هو مجهز شنطته ومجهز كل حاجة عشان يتلفى بس مني العيش تمام. بس كده يا حبايبي، زي ما انتم شايفين انا العيش قطعته معاكم قبل كده في فيديو، وكمان عملت فيديو خاص للعيش. فزي ما قلت لك، حاولي تخلي ساعة قبل الولاد ما يصحوا او ساعتين تظبطي فيهم الدنيا، علشان خاطر ايه، علشان خاطر لما تصحي بدري تظبطي حاجتك، هتبصي تلاقي الدنيا اهدى شوية. واهم حاجة، اهم حاجة الغدا، لان اليوم اللي ما بحضرش فيه الغدا وبهتم بالشقة مثلا، بنتي طبعا بتيجي في وقت الغدا تروح تزن وكلام من ده، فبتخليني ما اعرفش اظبط الدنيا عندي. زي ما انتم شايفين كده. ال ال بعد ما خلصت، دايما الناس بتسألني ايه الفراكة دي اللي بتقولي عليها. زي ما انتم شايفين انا بخلص ايديا، وكمان بصوا عملت الدقيق على كل الرف الحلة كلها يعني، ومشيت عليها كلها، وهشيل العجينة دي كلها وهحطها في كيس وهحطها في التلاجة. وقت ما تكوني عايزة تخبزي عيش شمسي، اول ما تصحي في اليوم قبل اليوم اللي هتخبزي فيه، تحطيه في شوية مية، وتسيبيها تدوب شوية، وبعدين بقى تجيبي حبة دقيق عليهم وتقلبيهم حلو قوي، مع معلقة سكر لو عايزة تضيفي سكر، وبعدين بقى تركنيه على جنب. هتبص تلاقيها خمرت تاني من اول وجديد. زي ما انتم شايفين يا حبايبي العيش ما شاء الله قطعته كده. هبدأ اول ما وشه ينشف هبدأ ابططه كده زي ما انتم شايفين، عشان خاطر بس ال عشان خاطر بس يعني يتبط كله كده، ويكون ايه كله متساوي تمام. هحطه في الشمس ويخمر بقى براحته. وقت ما يخمر بقى الولاد خلاص طلعوا راحوا المدارس، وعشان بقى الغسيل بتاعي خلاص في الغسالة يعني. انا بصوا انا بغسل في الغساله الصغيره، وبطلعهم بعصرهم وبشطفهم في الغساله الكبيره. فانا خلاص بدات اطلع حطه ورا حطه يعني، واحطهم في الغساله الكبيره. فقلت بقى الم الغسيل، عشان بالمره عايزه احط العيش على سور البلكونه، عشان سور البلكونه بيكون الشمس بتاعه كتيره عن الارضيه عندي في اوضه البلكونه تمام. فلميت الغسيل وقلت اطبقه بالمره قبل ما اقعد، علشان خاطر
عشان خاطر لو قعدت بصراحة ممكن أكسل. تمام. وبنتي كانت صاحية، كنت حطاها جنبي يعني على الأرض يعني. فكنت قلت طبق الغسيل وكده، وهي جنبي وعمالة تلعب. تمام. فبرضو حبيت اكسب وقت يعني، عشان خاطر احب اخلص كل حاجه، عشان لو نامت لها ساعه في النهار تاني وانا اكون خلصت كل اللي ورايا، انام جنبها. تمام. يعني الطفل الصغير ليه بينام في النهار شويه. تمام. فقلت يعني بحاول اخلص كل حاجه عشان انام برضو ساعه جنبها انا. يعني الواحد بيتعب. وعايزه اقول لكم الجهاز العصبي عندنا بيفصل خالص. تمام. فعشان كده اهم حاجه ان انا بحاول انجز بسرعه، عشان خاطر لو نامت بعد ما اخلص خبيز انام جنبها. تمام. برضو وعشان ما يكونش ورايا حاجات كتير لو كنت طالعة مثلًا والّا حاجة بالليل، أو مثلًا عايزة أشتغل بالليل، أو خلاص ممكن أكون فصلت ومش قادرة أقوم من مكاني. فعادي جدًا أكون برضه مخلّصة كل اللي عندي. تمام. عايزة أقول لكم الغسالة الصغيرة شغالة، والعيش على سور البلكونة، وباطبّق الغسيل. تمام. وكمان عملت ببرونة لبنتي ورضعتها. فده سوبر مامي. تمام. فعشان كده عايزه اقول لكم الحمد لله برضو ال ال الدنيا مترتبه عندي شويه. تمام. اللي هو بعرف انقذ الدنيا قبل ما تتعك قوي. تمام. يعني الحمد لله برضو تنظيم الوقت والإنجاز والروتين اليومي بتاعك. يعني وقت ما تفضي تعبديه، مش خلي عندك روتين مرونة، اللي هو وقت ما تخلصي وقت ما تلاقي الدنيا فاضية عندك تنجزي. تمام. خلي عندك مرونة في الموضوع ده. وخصوصا انتوا عارفين ان انا اول حاجة ببدأ بيها اول ما بصحى الغدا. الغدا مهم جدا ان انت اول ما تصحي تحضري الغدا، لان لو ما حضرتيش الغدا مش هتعرفي تعملي اي حاجة تانية. تمام. بعد ما طبقت الغسيل بقى دخلت خلاص جه ميعاد الغدا. على فكرة كنت رصيت العيش، وكنت خلاص نشرت الغسيل التاني خلاص. بس بصراحة ما كانش عندي مساحة على التليفون. فقلت بقى اصور لكم الغدا، وكمان الاضاءة ما كانتش حلوة في رص العيش. وانا عامله لكم فيديو مخصوص عشان العيش، اللي عايز يشوفه يرجع للقناة هيلاقيه. بس كده زي ما انتم شايفين الرز على عين، والشاورما على العين التانية. يا دوب بس حمرتها. اول ما تبيض معايا كده وتكون كلها بيضة، هنزل بقى ببصل متقطع. وكمان هديله برضو تقليبة حلوة. وهرش رشة ملح كده خفيفة عشان خاطر البصل. زي ما انتوا عارفين طبعا البصل وصل دلوقتي 50 جنيه. فربنا يعني عايزة تكتري كتري، مش عايزة تكتري براحتك. كمان الرز بتاعي على العين التانية. وهضيف زي ما انتم شايفين كده هضيف حبة رز أبيض. احنا بنحب الرز حبة وحبة. بس كده. وهقلب البصل حلو. هخليها بس تشرب المية بتاعتها، وبعدين هحط الفلفل عليها. دلوقتي انا بحط الميه على الرز، وبضيف له ملح، وهغطيه علشان يستوي براحته. طبعا النار الاول عاليه، وبعدين بتهدي النار خالص. تمام. اول ما الشاورما بتاعتي خلاص ابيضت كده وبدات تشرب الميه بتاعتها، حطيت الفلفل الاخضر برضه هياخد له تقليبه حلوه معاه. وبعدين بقى هنزل بالطماطم برضه هتاخد لها تقليبه حلوه معاه، وهغطيه وكده هيستوي. عايزه تعملي سندوتشات تمام، عايزه تعملي تحط الرز والبتاع تمام. انا عملت سندوتشين كده للولاد بعد ما استوت الشاورما، عشان هما طلبوه مني. وكده الفيديو بتاعي يكون خلص، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.